السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ça va وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم اللي راح تكون عبارة حبيت نشارك معاكم شوية هكا حوايج كنت شريتهم منهم للرمضان ومنهم même تسمى نخدم بيهم ساير ليا. جيت نشارككم هكا شوية حويجات. هذا الجزء الاول يا البنات، ومازال بربي ان شاء الله نزيد نشارككم الجزء الثاني. كنت شريت البرمديه، يعني ماهيش حاجة qualité واو، mais عجبتني كي راهي يدير 70,000 وشريتها même الحريره. مرة اخرى نقدر نصفي فيها الحريره، ولكن نصفيها نحطها فيها و même تهز كمية قليله. وكنت شريت لهذه جاية كي شغل مرميطه هكا تاع inox، عجبتني بزاف خلاه. هذه دير 280,000، qualité تاعها بزاف مليحة ثقيلة. وشي هو هذه البنات تحب نار تكون ناقصه، كما تعرفوا l'inox يحب نار ناقصه هكا باش ما تحرقناش الماكلة من الداخل. اللي عجبتني فيها كي شغل التفاصيل هذوما اللي جايين في العراوي تاعها، هما ثقيلة وتهز كمية كبيرة، يعني كي يجيك ضيف ولا تحبي ديري المثوم ولا حاجة راكي تحتاجيها. وكنت شريت تاني الكوكوطه هذه، عجبتني خلاه يا البنات، شريتها 145,000. ما نكذبش عليكم، يعني من بين المشتريات اللي شريتهم كامل هديه فرحت بها للدرجة ما تصوروهاش. هكا تعتبروها صغيرة وتقولوا ما تهزش خلاها، بصح والله يا البنات فيها واحد البركة ما شاء الله، راح توكل لكم حتى 4 اشخاص malgré تهز غير 3 اطرات. يعني كي تشوفوها 3 اطرات تقولوا هذه ما تهز والو، بصح راهي مش حنقول لكم بركة كبيرة. كانت عندي déjà تاع 5 اطرات وكانت عندي تاع 7 اطرات، وكنت محتاجه اني نشري هذيا تاع 3 اطرات. يعني ما شاء الله كان فيها ال vis هذا اللي نعته لكم زايد، على خاطر كي تجي منحين هذوك القفال هذاك اللي الفوق والعراوي وكامل. هنا قادر نعطي لكم la marque تاعها. الحق الحانوت اللي شريت من عنده شكر لي فيها بزاف، قال لي يعني بزاف اللي داوها قولوا لي est-ce que نتوما ديتوا la marque هذيا ولا لا. واللي متخوفين من الكوكوط يعني يخافوا تطربق عليهم ولا كل شيء، انا كل ما تسمى نطيب فيها دائما نحاول اني نحللها كيما قاعدة نعطي لكم في الصفاره ديا، نحللها هكا بموس هكا ولا حاجة هكا رقيقه سيلان ولا حاجة، و même من الداخل حاولوا تحلوها باش ما تتبوشا لكمش يا البنات، على خاطر كل ما تدخل لها هذيك المرقه هذيك كل ما تزيد عليها الترسبات، كل ما تخلي الكوكوطه تاعكم ما تلقاش منين تتنفس، ولا قدر الله تدي لكم الحاجة واحدة اخرى. وكنت حبيباتي شريت هذوما، كنت ساخفه عليهم الحق من قبل وشريتهم، وللاسف كنت غسلتهم انايا ما كنتش عرفتهم. هما ما يحتاجوش هذوما البنات parce que جايين حطب، ما يحتاجوش انكم تغسلوهم باش ندير فيهم البوراك وكل شيء، يعني هما عمليين ديري بهم اي حاجة، يمدوا منظر مليح في la table تاعك، و même انا نحتاجها في التصوير وكل شيء. وزدت كي لقيت من الخطرة ذي ب10,000 زدت شريت منهم 3، نحط فيهم البوراك هكا على شكل مثلثات، المهم نحط فيهم حوايج هكا ونقدر نصور بهم، و même نحتاجهم في رمضان نحط فيهم حوايج. برك يا البنات امسحوهم غير بكتانه تكون منديه وخلاه. وكنت شريت هذيا حتى هي شريتها ب50 يا البنات ولا 45، تسمى نسيت، عندي مده هذيا ملي شريتها تقريبا شهر هكاكا. فيها الفرشيطه ديا، فيها المغرف، وفيها هديه. المهم هذم باش تحركوا بيهم الماكلة تاعكم خير من تحركوا بالمغرف تاع الحديد ولا تاع ال inox. يعني هذه عندي شهر مني شريت هكاكا، يعني ما تقولوش هذا من المشتريات كامل راني شريتهم مع بعضهم، كل خطره نطم شوية، كل ما نخرج تعجبني حاجة ونشري، ونحاول اني نبدل غير بشوية. وكنت شريت هذه ثاني ب10,000 تاع الكسرة باش تطيب لي كامل كيف كيف. راني نحاول اني نعود ندير الكسرة تاعنا تاع الغسيس تاع الخميره الله الله. وكانوا عجبوني الكيسان هذوما، جايين هكا في الميال، جايين normalement عاج، normalement هذوما عاج، عجبوني. نزيدهم مع رمضان، هما ماشي رمضان بصح نزيدهم en cas نبدل ولا حاجة. عجبتني la couleur تاعهم وجايين هكا تحفة يعني. ولقيتهم زاد لقيتهم غير ب35,000. وشريت الطاسه تاع الماء، كنت نحوس على الميال وما لقيتش، قلت معليش نجيب هذايا الابيض، déjà عندي واحد اخر، وزدت لحقت هذا en cas ندير فيه اللبن ولا الماء ولا المهم نحتاجوه. هاكم تعرفوا الدار كيما يقولوا غوله، قد ما تجيبي لها قد ما هي تحتاج. وكنت شريت هذوما Les moules تاع les gratins عجبوني، شوفوا للدرجة ما تصوروهاش. انا من النوع اللي نحب التفاصيل الصغيرة نحبها، عجبوني في الغوج. وللاسف لقيت عنده غير الزوز هذوما تاع les gratins. ان شاء الله كي نزيد نخرج حتى ولو نلقى موديل واحد اخر ونلحق تسمى حتى واحد 6 كيكة، باش في رمضان كي ديري الكراتان كل واحد تعطي له تاعو خير احسن واحسن. كنت شريتهم 25000 الواحد. شريت هذه تاع ال potager ب12000 ولا 15000 في ال rose، بغيت نبدل شوية. وشريت هذوما الصرافت للكوزينه، هذوما ما همش الرمضان يا البنات، جيت في ال violet وجيت في la couleur هذيا، عجبوني كي عادوا ب30000 ونحتاجهم يعني للكوزينه ساير ليام نحطهم في الكوزينة. هكا نحب هكا نبدل كل خطره، نحب نبدل الصرافت كيما تعرفوا مع هذاك ليدام وكل شيء، مهما تغسلوهم ما يبقاوش كيما اللي كانوا جدد. يعني حاولوا انكم من 3 شهور 4 تبدلوا الصرافت تاعكم، وزيد ما همش غاليين بزاف. وطبعا شريت هذيا عجبتني، دير 30000 باش نحطها فوق ال potager كي نكون مثال غسلت الماعن ولا حاجة. وعجبتني زاد جاية قطن هكا تشرب هذاك الماء، وفي نفس الوقت جاية كبيرة. شوفوا قد ما نقول لكم كبيرة كبيرة خلا، يعني تهزلكم تقريبا كيما انا ال potager تاعي محسوب تهزو كامل. راني نعت لكم هكا النص برك، يعني النص وزيدوا النص، يعني ما شاء الله. هذه البنات تقدروا تقولوا راح نخليها رمضان، وتقدروا تقولوا بالك نستعملها، يعني ما تديروش عليا. المهم شريتها حتى هي باه مستلزمات اليومية وخلاها في الكوزينة. وشريت المغارف هذوما في ال doré، كان عندي الابيض بزاف يا البنات وكرهت الابيض، بغيت نشري في ال doré. كنت شريت هذوما ب40000، هذوما جايين simple، ولقيت لي ب50000 جايين عند المغرف، جايين كي شغل فيهم رشمه هكا، وانا راح نحتاجهم غير للكوزينه. وش هو هذوما راهم كشغل solide، ما la couleur تاعهم ما تحولش. شريت هذوما ب40، وشريت الفراش تاعهم ب40، وكاين ثاني المغارف الصغار وكاين لماس. المهم كي يكون pack كامل قال لي 165، وانا كنت ما نحتاجهمش هذوك، حابة غير المغارف والفراشط. وكما شفتوا قبل بالك في واحد الروتين كان عندي الفناجل كيما هكا، كان déjà تكسر لي واحد وبقاو لي 5، زدت لقيت هذوما ب30000، قلت نزيد نجيب منهم 6. انا نحب 6، نحتاج هكا surtout للقهوة، هكا نحب نبدل هكا كل خطره نحب نشرب، même كي يجيكم ضيف تقدروا تحطوه. وعجبوني هذوما التفاصيل الصغيرة دي، جايين شغل قلوب كيما هكا، عجبني هذا ديري فيه قهوة يجيك ضيف تحطي فيه. المهم هذا زيادة في الدار، واي حاجة زيادة في الدار مليحة. وزيد ما 30000 ما عندها ما تسمى ما ديرلك والو. هذا هما حبيباتي المشتريات. وكنت زدت لحقت هذه تاع les épices، كنت شريتها 50000 يا البنات. فيها normalement 8 pièces، جاية بلاستيك ماهيش زجاج ولا حاجة. بالك شفتوا انا كي كنت نعتلكم الكوزينة من قبل، عندي تاع les épices جاية في الحطب، وعندي الوحايد تاعها جايين زجاج وجايين في ال marron. هذه البنات قولوا لي علاش شريتها رمضان باه نحط فيها les épices، وكي نبدا نصور لكم يعني نحط فوق ال potager باك ما نبقاش هازه يدي نجبد ونعاود نرد، تسمى هذه نحط فيها شوية شوية شوية، وكي نعود نطيب نحطها قدامي نخدم بها، وكي نكمل نعاود نحطها فوق ال potager. تسمى حسيتها باللي عملية، وزيد بلاستيك ماشي بشرط ندير هذوك تاع الزجاج راهم حاطه فيهم كمية كبيرة، وهذا نحط فيهم كمية صغيرة. هذو هما اول مشترياتي اللي راح نشاركهم معاكم اليوم. شوفوا راني نشوف فيها عجبتني خلاص، surtout كي تحطوها هكا في ال potager، جيت في ال noir، جيت في ال jaune، جيت في les couleurs بزاف. انا فضلت اني نجيبها في ال noir. L'essentiel هذو هما المشتريات تاعي اللي شاركتم بها اليوم. ان شاء الله راح نزيد ندير لكم الجزء الثاني، نعطي لكم service تاع la table اللي كنت شريته وبعض حوايج اخرين. يعني كل خطره نشري حاجة، كي نلم لكم حاجة كبيرة اكيد راح نصورها مع حبيباتي. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo هذا وخذيتوا ولو فكرة بسيطة. قولوا لي في ال commentaire est-ce que عجبوكم المشتريات، malgré مشتريات عادية ما فيهاش بريستيج، سما جاية simple. تهلاو لي في رواحكم واستنوني فيديو جديدة. في امان الله.